وآل الرفاع الكرام ورحمة الله وبركاته. وحملة القرآن وخدمة الحسين، كم أنا مسرور وأقرأ القرآن وأنظر إلى هذه الوجوه الطيبة الخيرة الذي أرى على وجهها حب القرآن وحب أهل البيت عليهم السلام. اللهم احفظ العراق وأهله من كل سوء إن شاء الله، انصر حشدنا شعبنا إن شاء الله، فرج عنا يا الله. أقرأ إن شاء الله آيات من القرآن الكريم من سورة الواقعة، صفحة 534 للمتابعة. النظر إلى القرآن عبادة، من أراد خير الدنيا والآخرة فعليكم بالقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء